السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم طليت عليكم بهذا الكيك أو بسكوي على مندرين ولا كيك بالمندرين. هايل، نتمنى لعجبتكم هذا الفيديو، ديروا جام وفرجة ممتعة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نديرو كيف ان بسكوي بلا مندرين. حنديرو كيكه بالمندرين او اليوسفي، راهو موسم اليوسفي. راح نحتاجو لهاد الوصفه، راح نحتاجو 150 غرام من الفرينه او من الطحين، 150 غرام دو فارين، دو لا لوفور شيميك خميره كيميائيه، 100 غرام من السكر العادي، 100 غرام دو سكر كريستاليزي، 100 غرام دو بور ou bien de margarine fondue. si il y a de la margarine fondue عندنا هنا مارغرين دائبه، وزوج حبات بيض، دو زو. يعني بسكوي سهل وراح يجيكم هايل. وراح نحتاجو لو سيرو، نحتاجو 3 مندارين اي 20 غرام دو سكر كريستاليزي. راح نحتاجو لو سيرو ولا القطر زوج 3 حبات مندارين او يوسفي مع 20 غرام من السكر. وهاد الوصفه نحتاجو غير لو فوي، ماناش نحتاجو لو باتر. في لو بول حنحطو لو سكر كريستاليزي، نحطو السكر تاعنا فوالا، وراح نضيفوا له زبده دائبه. بسم الله. لا مارغرين فوندو او بيان لو بور، سي كون فو فولي، اللي تحب دير الزبده دير زبده. فوالا بسم الله، وراح نخلطو. فوالا ici il faut bien blanchir votre mélange. il faut bien le travailler. هنايا لازمكم تخدموا الخليط تاعكم مليح. شوفوا، وراح نزيدو لو جو تاع لي دو مندارين. هنايا انا عصرت زوج حبات يوسفي ولا مندارين. راح نضيفو الجو تاعنا وراح نخلطو. فوالا، راح نزيدو البيضه انف، نزيدو حبه بيض. بسم الله. البيضه الاولى ميلونجي، راح نخلطو. معليش يتفرق لكم هاك سي با ميشون. فوالا، راح نصلحوا الخليط تاعنا. نضيفوا لا فارين بيان سور. هنا راح نضيف الفرينه تاعي تدريجيا مع النخل. نضيف ونخلط هنا بلو فوي بالخلاط اليدوي. ما نحتاجوش لو باتور، الخلاط الكهربائي. يعني وصفه سهله بزاف ومتناول الجميع. تشري المندرين هذا مكان، كل شيء موجود في البيت. فوالا، راح نخلطها وحنضيف كامل الفريناج. في اجوتي توت ما فارين هنايا en la tamisant bien sûr. وراح نضيف نخلط، وفي الاخير حنضيف ملعقه صغيره من الخميره الكيميائيه، une petite cuillère de levure chimique environ 5 grammes. voilà، ونخلطو. on va ajouter notre œuf. راح نزيدو البيضه الاخيره. فوالا، نخلطوه مليح. شوفوا القوام، لا تكستور تاع هاد لو ميلونج هايله. هذا هو سر النجاح تاع هاد لو بسكوي. فوالا، نخلطوه وراح نجيب طبعا امول. انتي لو مول استعملي واش حبيتي. انا استعملت هذا لو مول تاع المسكوتشو ولا المسكوتا بوري اي فاريني. دهنته بالمارغرين ودرت له الفرينه. راح نحط فيه لو ميلونج تاعي، نحط فيه الخليط. فوالا، نحطو الخليط تاعنا بطريقه وين الكيك تاعنا بيان سور نسويوها باش يجي الكيك تاعنا مليح. وراح نديها الفرن درجه حراره 180 درجه، ان فور بريشوفي à 180 دوغري، وندخلو يطيب environ pendant 30 minutes، تقريبا نصف ساعه، ويكون الكيك تاعنا جاهز. Et voilà, dans une casserole j'ai mis 20 grammes de sucre cristallisé، 20 غرام من سكر عادي مع عصير 3 حبات يوسفي avec le jus de 3 mandarines. voilà، وراح je vais le mettre sur le feu. راح نحطوه على النار حتى يعقد لو سيرو. Et voilà notre cake راهو طاب. راح نقلبو. جو في فير دي ترو، ندير ثقوب فيه باش نشربو بلو سيرو تاعنا. à la sortie du four je vais l'imbiber de mon sirop
هنا راكو لازم تشربوه مليح بلو سيرو هذاك اللي درتوه. انا درت كامل الكميه تاع لو سيرو اللي درتو. فوالا شربوه مليح. فوالا هنايا كيك المندرين تاعنا راهو واجد. نوتر كيك دو ماندارين لي بري. surtout si vous le laissez pour le lendemain حيت تخليوه ليله كامله كما قلت لكم. تلقاوه تشرب لو سيرو تاعو تري تري بيان. راح يكون مويلو متشرب وبنين بزاف، يعني كيك يستحق التجربه. انا في قناتي نجيب لكم غير لي روسيت اللي صلحوا لي وعطاوني نتائج مليحه. نتمنى منكم تجربوا هذه الوصفه. و فوالا واش نقول لكم، من عجبتكم هذا الفيديو ما تنساوش ديروا جيم، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم.